العملاء والجواسيس بدها تحول قضيتنا لقضية ايش؟ اكل وميه. احنا بدنا العلم، بدنا التعليم. اذا وقل ربي زدني علما، بالناس ميه، بالناس اكل، بالناس علم. وقل ربي زدني علما. امانه بتحملوها في عناكم، اللهم اني بلغت البشر. امانه بتحملوها كلكم، اولادكم يا ناس، اولادكم بدهم يجاهلوا اولادنا. بدنا يجاهلوا اولادنا، بدنا العلم، بدنا التعليم، بدناش المي، بدناش الاكل، بدناش الشرب، بدنا العلم، بدنا التعليم. نعم، فلسطين التي ظن اليهود أننا نسيناها وظنوا أنهم يشغلون عنا. كلا يا يهود، ما نسينا فلسطين لحظة، وبإذن الله لن ننساها. وقريبا بإذن الله تسمعون دبيب المجاهدين وتحاصرهم طلائعهم في يوم ترونه بعيدا ونراه قريبا، ونقترب يوما بعد يوم، وإن حسابكم لعسير عسير. لن تأنوا في فلسطين أبدا يا يهود، ولن تكون داركم وأرضكم، ستكون فلسطين مقبرة لكم. وما جمعكم الله حتى يختلف المسلمون، حتى تختلفوا خلف الشجر والحجر، وعلمتم ذلك جيدا. وأخاطب المحتل وأقول له: كيف ظننت أن تهزم شعبا كشعبنا وغزاة كغزاتنا؟ يا محتل، الأرض لنا والتاريخ لنا والجذور لنا، فمن أنت؟ سلام علينا بما صبرنا. نعم، نحن الغزيين، نحن الذين تألمنا وتحسرنا، نحن الذين انطفأت قلوبنا ولكن أنارت بصيرتنا. الله أكبر، الله أكبر، والعزة لله. موطني يا موجة قلبي، موطني يا حبيبي، اليوم هو يوم المنى. اليوم عادت لي الروح التي ظننت أنني فقدتها. اليوم عادت لي الروح. نحن عائدون إلى ديارنا المدمرة الجميلة، ونذكر الاحتلال ونقول له: مر شران ومر شمير ومر ديفيد ومر بنيامين. ومن مكاني هذا أقول: يا عابد الحرمين، لو أبصرتنا لعلمت أنك بالعبادة تلعب. وفي الختام: موطني، وإنا نراك في أعيننا جنة يطيب بها مر الحياة. رحم الله شهداءنا وشفى الله جرحانا، والسلام التام للجميع. والفلسطينيون أنفسهم اهتموا بالتعليم اهتماما هائلا، لأنه التعليم في مجتمع اللاجئين أو في مجتمع الذين نكبوا وصاروا في المخيمات أو في المجتمع المحتل، التعليم صار مسارا وحيدا نحو الصعود الاجتماعي. خلاص ضاعت الأرض وضاعت البلاد، لا أملاك، لا زراعة، لا تجارة. فلذلك الفلسطينيون صاروا أكثر الشعوب العربية ارتفاعا في نسب التعليم، وكثير منهم حصل على درجات علمية ممتازة، ومن جامعات عربية ومن جامعات أوروبية ومن جامعات أمريكية أيضا.